إن شاء الله نديرو تصحيح. الامتحان الوطني البكالوريا سنة 2020 الدورة العادية علوم تجريبية. تنعرفوا كاين تلاميذ تيقراو الرياضيات باللغة الفرنسية وآخرين تيقراو الرياضيات باللغة العربية، لهذا إن شاء الله غادي نحاول نستعمل شوية فرنسية وشوية عربية باش كلشي يفهم إن شاء الله. نعتبر الدالة العددية ج المعرفة على المجال صفر زائد لا نهاية بما يلي: ج de x est égal à 2 racine carrée de x moins 2 moins ln x. السؤال الأول: بين أن لكل x من المجال صفر زائد لا نهاية g prime de x est égal à racine carrée de x moins 1 sur x. Donc, d'abord, domaine de définition de g, racine carrée de x, donc x doit être supérieur ou égal à 0, et ln x doit être supérieur strictement à 0. Donc, domaine de définition, c'est 0 plus l'infini. G est continu et dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini, donc on peut calculer j' de x. J' de x, tu sais, oui, il y a 2 racine carrée de x moins 2 moins ln de x. P est égal, la dérivée de la somme, c'est la somme des dérivées. Donc, si la dérivée de 2 racine carrée P, c'est 1 sur 2 racine carrée de x, la dérivée d'une constante, c'est 0, et la dérivée de ln, c'est 1 sur x. Donc, est égal, on simplifie par 2, c'est 1 sur racine carrée de x moins 1 sur x. On réduit au même dénominateur, donc le même dénominateur c'est x. Donc pour avoir x, on va multiplier racine carrée de x par racine carrée de x pour avoir x. Donc le numérateur, on va le multiplier par racine carrée de x moins 1 sur x. Donc Jp de x est égal à racine carrée de x moins 1 sur x. بين أن الدالة ج تزايدية على المجال 1 زائد لا نهاية. لدينا x تنتمي إلى المجال 1 زائد لا نهاية، يعني x كبر أو تساوي 1، يعني x supérieur ou égal à 1. نديرو هنا الراسين وهنا الراسين، l'inégalité ne change pas. Donc غتولي لنا racine carrée de x supérieur ou égal à racine carrée de 1, c'est 1. Et on a x supérieur à 1. Donc x est supérieur à 0. Donc on peut diviser par x sans changer le sens de l'inégalité. Donc غترجع لنا نقسمو على x تولي لنا sur x supérieur ou égal à 1 sur x. يعني نرجعو هذه من هنا تولي لنا racine carrée de x sur x moins 1 sur x supérieur ou égal à 0. يعني نغيدو au même dénominateur اللي هو x
on a racine carrée de x moins 1 supérieur ou égal à 0. Pour racine carrée de x moins 1 sur x, à quoi est égal? Il y a g' de x. Donc g' de x supérieur ou égal à 0. g' de x supérieur ou égal à 0 تعني أن g تزايدية على المجال 1 زائد لا نهاية. Donc g est croissante أو تزايدية على المجال sur l'intervalle 1 زائد لا نهاية. ج يستنتج أن لكل إكس من المجال 1 زائد لا نهاية ln x inférieur ou égal à 2 racine carrée de x est supérieur ou égal à 0. لدينا x تنتمي إلى المجال 1 زائد لا نهاية. هذه العبارة تعني أن x أكبر أو تساوي 1. دخلنا g دو x أكبر أو تساوي g دو 1. ما طرح حتى شي تغيير على الاتجاه. علاش؟ لأن g دالة تزايدية. تزايدية على المجال 1 زائد لا نهاية. g est une fonction croissante, donc g de x est supérieur ou égal à g de 1. Attention, si g est une fonction décroissante, alors il sera g de x inférieur ou égal à g de 1. g de x égale c2 نعوضو هي جوج الجذر مربع ديال x ناقص جوج ناقص ln x supérieur égal g de 1 نعوضو هي جوج جذر مربع د واحد هي جوج ناقص جوج صفر ناقص ln واحد هي صفر ناقص صفر هي صفر يعني ج د واحد تساوي صفر. نرجع ln de l'autre côté تبقى لنا هنايا جوج جذر مربع ديال x ناقص جوج supérieur égal à ln x. نبداو ب ln x تولي لنا ln x بحال غادي نبقاو من هاد الاتجاه هادي ln x inférieur égal جوج جذر مربع ديال x ناقص جوج. وهادي صغار ما هي نفسها زائد جوج. دو racine carrée de x moins 2 inférieur ou égal à 2 racine carrée de x moins 2 plus 2 باش نطيحو في هاد الاكسبرسيون اللي قالوا لنا. دونك ln de x inférieur ou égal à 2 racine carrée de x moins 2 plus 2 c'est 0. دونك هي جوج جذر مربع ديال x. وللتذكير لدينا x أكبر أو تساوي 1. إذا دخلنا ln غتولي لنا ln دو x supérieur égal à ln de 1 لأن ln دالة تزايدية. إذا ln دو x أكبر أو تساوي ln دو 1 هو 0. هذه كنا شفناها في الدرس دونك للتذكير. دونك ln دو x supérieur égal à 0 في المجال 1 زائد لا نهاية supérieur égal à 0. د بين أن لكل x من المجال 1 زائد لا نهاية ln de x à la puissance 3 sur x au carré est inférieur ou égal à 8 sur racine carrée de x est supérieur ou égal à 0. لدينا من السؤال ج ln ديال x محصورة ما بين صفر وجوج الجذر مربع ديال x. نديرو الكل أس 3 صفر أس 3 هي صفر inférieur égal à ln de x la puissance 3 inférieur égal 2 racine carrée de x الكل la puissance 3
دونك صفر صغير تساوي ln دو x أس 3 inférieur égal 2 racine carrée de x à la puissance 3, c'est 2 à la puissance 3 que multiplié par racine carrée de x à la puissance 3. جوج أس 3 هي 8 وجذر مربع ديال x أس 3 هي الجذر مربع ديال x مضروبة في الجذر مربع ديال x اللي هي x مضروبة في الجذر مربع ديال x. الجذر مربع ديال x أس 3 هي الجذر مربع ديال x مضروبة في الجذر مربع ديال x اللي هي x مضروبة في الجذر مربع ديال x. ونقسمو على x أس 2 ما غادي يطرح حتى شي تغيير على متراجعة لأن x كتنتمي للمجال واحد زائد لا نهاية. إذا x أس 2 أكبر قطعا من صفر. إذا ما غادي يطرح حتى شي تغيير. إذا صفر على x أس 2 هي صفر inférieur égal à ln de x à la puissance 3 sur x au carré inférieur égal à 8 x الجذر مربع ديال x sur x أس 2. إذا صفر صغير تساوي ln de x à la puissance 3 sur x au carré inférieur égal x مع x أس 2 غادي تمشي لنا هاد الاثنين مع x غتولي لنا 8 الجذر مربع ديال x على x. إذا صفر صغير تساوي ln de x à la puissance 3 sur x au carré inférieur égal à 8 racine carrée de x sur x. x أكبر قطعا من صفر. إذا x كيمكن نديرولها هي الجذر مربع ديال x مضروبة في الجذر مربع ديال x باش نسامبليفيو هاد الجذر مربع ديال x تولي لنا هي صفر أصغر أو تساوي ln de x à la puissance 3 sur x au carré صغر أو تساوي هاد الجذر مربع مشات مع وحدة من هادو تبقى لنا 8 sur racine carrée de x. استنتج limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال ln de x à la puissance 3 sur x au carré. هنا نستعملو تيوريم دو جوندارم أولا كنسميوه كذلك تيوريم دونكادرومون. إلا كانت عندنا واحد الدالة محصورة ما بين دالتين وقلبنا على لا ليميت ديال هاد الدالة هادي ولقيناها كيساوي واحد ان وقلبنا الليميت على الدالة الثانية ولقيناه كيساوي نفس ديك ان الوغ الليميت ديال هاد الدالة الوسطانية كيساوي نفس ديك ان. حنا عندنا الدالة هادي منعدمة دونك الليميت لوغسكو اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال الدالة كيساوي اوتوماتيكمون زيرو. دونك بقينا نقلبو على الليميت لوغسكو اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال الدالة الثانية. limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 8 على الجذر مربع ديال x عندنا هو عدد على زائد لا نهاية كيساوي لنا صفر. دونك كيساوي لنا نفس هاد الصفر هذا. إذا limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال الدالة الوسطانية اللي هي ln de x à la puissance 3 sur x au carré est égal à نفس هاد لا ليميت اللي هو زيرو. أولا بطريقة أخرى ندخلو لي ليميت على هاد لي زينيغاليتي كاملين تولي لنا هنا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال زيرو هو زيرو انفيريور و إيكال ليميت لوغسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال ln de x à la puissance 3 sur x au carré inférieur ou égal à la limite ديال هادي. Limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 8 sur racine carrée de x. هادي هي 0 inférieur ou égal limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال ln de x à la puissance 3 على x أس 2 inférieur ou égal limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 8 sur racine carrée de x est égal
à 0. Donc, limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال ln de x à la puissance 3 voici x au carré محصورة ما بين صفر وصفر. دونك ما يمكن لها تكون إلا صفر لأن عندنا هنا هو إيكال. إذن نستنتج أو منه دو limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال ln de x à la puissance 3 sur x au carré est égal à 0. ثانيا ألف g de x est égal à x فاكتور ديال ناقص واحد زائد 4 على 3 جذر مربع ديال x ناقص ln de x. باش نبرهنو بأن كون جي هي دالة أصلية للدالة جي صغيرة كيكفي باش نقلبو على جي بي دو إكس ونلقاوها كتساوي جي صغيرة. دونك جي بي دو إكس est égal. للتذكير عندنا اف فوا جي بي est égal à اف بي فوا جي زائد اف فوا جي بي. نطبقو هاد القاعدة على جي بي دو إكس. دونك كون جي بي دو إكس est égal à إكس بي هي واحد. دونك بقات لنا واحد ناقص واحد يعني زائد 4 على 3 جذر مربع ديال إكس ناقص ln دو إكس زائد إكس مضروبة في هادشي هذا بي ناقص واحد بي هو 0. دونك بقات لنا 4 على 3 جذر مربع ديال إكس بي هو واحد على جوج جذر مربع ديال إكس ناقص ln دو إكس بي هي ناقص واحد على إكس. دونك كتساوي ناقص واحد زائد 4 على 3 جذر مربع ديال إكس ناقص ln دو إكس زائد هذه هي 4 إكس على جوج في 3 هي 6 جذر مربع ديال إكس ناقص إكس مع إكس غتسامبليفي غتبقى لنا ناقص واحد. دونك كتساوي لنا هي جذر مربع 4 جذر مربع ديال إكس على 3 زائد 4 على 6 هي جوج إكس على 3 جذر مربع ديال إكس ناقص واحد مع ناقص واحد هي ناقص جوج ناقص ln دو إكس إيكال. وبالنسبة إكس هي الجذر مربع ديال إكس مضروبة بالجذر مربع ديال إكس ونسامبليفيو بوحدة من الجذر مربع ديال إكس غتولي لنا هي جوج الجذر ديال إكس على 3. دونك غتولي لنا 4 جذر مربع ديال إكس على 3 زائد على 3 جوج جذر مربع ديال إكس. هنا كانت عندنا الجذر مربع ديال إكس مضروبة بجذر مربع ديال إكس مقسومة على الجذر مربع ديال إكس وسامبليفينا باش بقات لنا الجذر مربع ديال إكس ناقص جوج ناقص ln دو إكس إيكال سور 3 4 زائد جوج هي 6 جذر مربع ديال إكس ناقص جوج ناقص ln دو إكس. 6 على 3 هي جوج دونك هي 2 راسين كاري دو إكس موان 2 موان ln دو إكس. وجوج الجذر مربع ديال إكس ناقص جوج ناقص ln دو إكس هي جي صغيرة. دونك جي كبيرة بي est égal جي دو إكس يعني جي كبيرة هي دالة أصلية جي صغيرة يعني جي دالة أصلية للدالة grand G est une primitive ديال petit g.
ثانيا باء احسب التكامل من 1 حتى 4 ديال جي دو اكس دي دو اكس. بما ان غون جي هي داله اصليه ديال جي دونك كتساوي هاد الانتيغرال هو غون جي ديال اكس ما بين 1 و 4 افيك غون جي دو اكس هي اكس فاكتور ديال ناقص 1 زائد 4 على 3 جي دو مربع ديال اكس ناقص الين دو اكس دونك تيغال ا غون جي ديال 4 ناقص غون جي ديال 1. دونك il suffit d'effectuer le calcul نعوضو صافي. تيغال جي ديال 4 هي 4 فاكتور ديال ناقص 1 زائد 4 على 3 الجذر ديال 4 هو 2 دونك فوا 2 ناقص الين ديال 4 ناقص جي ديال 1 جي ديال 1 هي 1 دونك مضروب ناقص 1 زائد 4 على 3 الجذر ديال 1 هي 1 دونك مشات موان الين ديال 1 هي 0 دونك مشات تيغال 4 في ناقص 1 هي موان 4 بلس 4 في 4 هي 16 بجوج هي 32 دونك 32 على 3 ناقص 4 الين ديال 4 ناقص مع ناقص هي زائد زائد 1 ناقص 4 على 3 ناقص 4 مع زائد 1 هي ناقص 3 زائد 32 ناقص 4 هي 28 على 3 ناقص 4 على ديال 4. كنا نوقفو هنا اولا بغينا نزيدو نديرو اوميم دينوميناتور هنا دونك هي على 3 هنايا 28 ناقص 3 في 3 هي 9 28 ناقص 9 هي 19 ناقص 4 الين دو 4 الين دونك لانتيغرال من 1 حتى 4 ديال جي دو اكس دي دو اكس اتيغال 19 sur 3 ناقص 4 الين دو 4.